اركضي افتحي الباب. اجوا هيلين وهيفي. Hoş geldiniz. Neden kamerayı? شو ليش حاملة كاميرا؟ هلا بدنا ننزل ونشتري لكم اي شيء بتختاروه على لون البواط اللي برجليكم. Seni iflas edeceğiz. شو؟ Seni var ya çok güzel, çok güzel şeyler var. تعي تعي اشلحوا الشناتي، بدنا نروح نشتري على لون الصبابيط اللي برجليكم. هيلين شو لابسة؟ شو اللون؟ احمر؟ Evet. هيفي pembe. هيفي زهري، هيلين احمر. Hepsinden alacağım. ولي على قامتي. تعي تعي لهون، بدي اتفق معاكم. هيلين هيفي تعوا تعوا تعوا، بدي اتفق معاكم. بيتوا لجوا شوي. ليكي انت وياها صاحبتي اخذكم واشتري لكم اي شيء بتختاروه على لون اواعيكم، بس مو تشتروا كل شيء وتفلسوني. يا عم يحرك الكاميرا ابني، مو تفلسوني وتشتروا كل شيء. تمام هيك؟ ما بد هيلين هيفي تعالوا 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 شوي، تعالوا شوي لك تعالوا. هيلين هيفي انت كمان تعالي. قال هيفي تعال بدقيقة، قال بعدين بننزل، يمكن ابوكم لسه ما اجى كمان مشان ياخذنا. قال مو تشيلوا كل شيء ها. Tamam. هيلين بس باللون الاحمر تمام، kırmızı sadece. هيفي بس لون الزهري ها تمام. ليليان شو لابسه برجل؟ ليليان لابسه احمر مع هيلين متفقه. اللي بتشتري وبيطلعوا اغراضها اكثر بتفوز. Öyle bir şey yok ama. لا لا خلص عم امزح، اثنيناتكم رح تفوزوا. اساسا رح تشتروا شغلات اللي بدكم اياها. Bowling oynayalım, ben kırmızı oyun alanına. اذا صح لنا بنروح على البولينج. ماشي يلا هلا استنوا لا اتصل بابوكي هيفي. تعالوا غسلي ايديكي شوي وشك. هيفي غسلي وشك. هي عم تنشفي بكنستك. كنتي جبتي بشكير، قال ما في بشكير، خرب بيت شيطانك. يلا هيفي انت كمان بسرعه غسلي وشك. Çok heyecanlıyım. كثير مبسوطين بدهم يفلسوني اليوم. ما بدي وصيكم كمان ها. هيلين هيلين بعرفك لا تشتري كل شيء، her şeyi alma، her şeyi alma. أنا heyecanlıyım. ايه ما احلاهم ما شاء الله، حتى حلقاتها لونهم احمر. كتب كتب، هاتي هاتي هاتي. جمال سلام، nasılsın؟ جمال رح اخذ البنات مشان يشتروا اغراض بلون الصوابيط اللي برجليهم. جمال باواعي الشغل لسه. الناس هني بترجعها. ها والله بعرفهم رح يفلسوني بس خلص. يلا يا بنات رايحين نجيب كل شيء باللون الصبابيط تبعكم. اوه ليليان، prenses ليليان، هدي ليلي اركبي السيارة ماما. جاهزين؟ Hazırız. هيفي Şaka. يلا رايحين، انطلقنا رايحين. الله يستر من اليوم. يلا يا بنات هلا رايحين بدنا نشتري لهم كل شيء بالالوان اللي لابسينهم برجليهم، مو بس اكلاتها، eşyalar، kıyafetler. هيفي نعسانه. Uykun var هيفي. Evet, çabuk uyanıyoruz sabah. ايه لانه عم يفيقوا بكير ويروحوا على المدرسه فنعسانين. تمام kızım تمام. هيلين اول شيء شو؟ قيافة الاواعي. يلا على محل الاواعي. من وين؟ هاتي هاتي. واجينا على محل اواعي مشان البنات يشتروا اواعي. Hayır hayır بس لون الزهر هيفي حلو، بس زهري زهري في زهري والله، بس في قياسك هيفي؟ هيفي هدول الصبايا الكبار. في شي اشياء تانية، يلا بسرعة في اشياء تانية. Wow شو حلو، فرجيني هيفي شو هاد؟ Bunda atlet var böyle. كثير حلو والله. Bu pembe zaten. تمام kaç yaş؟ يمكن مو من قياسك هيلين، هذا احمر. ايه والله كثير حلو. جيبوا سله sepet مشان تحطوهم. Sepetler getirin، هادي هادي. شو هيفي؟ ايه لا هذا زهري غامق بس ما بعرف، فرجيني اياه. والله هذا حلو، هذا الزهر. لا لا ما بيصير، بدك تاخذي بقى، ما في شيء غير الاواعي اللون الزهري، ما تروحي تاخذي. لا لا هيفي اختارت هذا الزهري، وهيلين اختارت الجاكيت الاحمر كثير حلو كمان. يلا شو كمان رح تاخذوا؟ بدها اشياء. تمام شو بدك تاخذي تحته؟ لا لا yasak، Sadece pembe، حتى لو بدك تاخذي تحت تحته خدي احمر، ما بدي تاخذي شيء ثاني غير الزهري. لونه مبين احمر بس هو زهري غامق. ها Hayır kızım, bu pembe değil. هي حلوات. Wow شو حلوين، كتير حلوين هدول، هدول الشتوية بجننوا. تمام رح لاقي لك. لا بدك تاخدي زهري، بدك تاخدي زهري، رح ناخذ لك على قياسك. يا شو بدنا نشوف ال عن جد؟ Hayır 11 12 var. اوه اي تمام، طلعي لي اياه 11 12. لا لا لا، هيلين عم تطلع واحد من قياسك. Bu küçük. هاي البيجامة الزهري كمان هيلين هي اختارتها. اخذتي كنزه، خدي لك كمان يعني من لتحت هيك يعني بيجامة او شيء. من شوي اخذتي انت كنزه. Wow شو حلوة هاي الشنطة، شو محظوظين، طلع في لون زهري وفي لون احمر. Pijama alayım. تمام. Tamam pijama. بس فرجيني هيبي تبعتك ما احلاها. Anne şapka da var. Bakalım هيبي، bakalım ne güzel. فرجيني الشنطة ما احلاها. Anne bana şapka indir. Wow شو حلوة هاي الطاقية باللون الزهري، بتجنن مشان الشتوية لهيبي بس تروح على المدرسة الصبح. هيبي çok güzel، كتير رح تدفي فيها ها. حبيت. Hangisi kızım? Hayır bu mor ما بيصير، لازم زهري، لازم احمر. Anne ne olur. Kırmızı لازم يكون احمر، ما بيصير. شو هيلين؟ Wow بس لونها زهري، kırmızı değil، مو احمر. لا هيبي Pembe bak. لا مو زهري والله، بطيخي. Anne şey, kameradan öyle gözüküyor. والله لا، هذا لونه بطيخي لونه. اكتبوا لي بالتعليقات بطيخي ولا مو O zaman بطيخي. şunu al. خلصت الصيفية يا بنت الحلال، kış geldi. Yaz gitti، راحت الصيفية، ما عاد في هيك شيء. İnşallah yaza, yaza yine gelir. يلا ان شاء الله بالصيفية بشتري لكم من هدول، في احمر كمان. Kızım بدك تشتري للشتوية. Anne bak bak ben. Ne ne؟ Bak bu. Ama bu da. اه كتير حلو. خلص مرة تانية، اليوم عم نعمل فيديو يوم. Anne başka bir gün alalım. تمام غير يوم، اليوم لازم تشتروا من لون الصوابيط او الحذاء تبعكم. شوفوا وين فايتين هدول. Kendilerine çadır yapmışlar. Anne ايه شو هاد يا هيبي؟ هذا بيلبسني الي. هذا لإلي انا بيصير، بعدين كمان صيفي. شو هاد؟ اوه هيبي رح تاخذ قنينة مي لونها زهري. برافو هيبي والله. كسورة اتركيها، دوري على وحدة تانية إذا في زهري. ما في زهر، خلص انتي مو محظوظة. هيبي رح تاخذ عطر باللون الزهري، فرجيني. هذا لونه زهري على زهري تقريبا. تمام هيبي. شو هاد؟ فرجيني. هيلي خجلانة من البنت. اي والله هذا عطر باللون الاحمر. هيلين هلا لوين؟ اخذوا الاغراض وهلا بدنا نروح نجيب اكلات بقى بالالوان اللي لابسينهم برجليهم. يلا عبد الله ولات ليلي هيلين هيبي هدن، رايحين بقى على الماركت مشان نشتري اكلات من الحذاء اللي برجليهم. نه عم بتقلي ليش بتخافي بالدرج؟ والله اغلب الاحيان بنزل انا بالاسانسير. تمام kızım لا تعصبي رح انزل. يلا سبقوني جاي، رح احط التليفون رح احط التليفون بالشنطه kızım. رح نترك الاولاد هون ونروح نتسوق بالماركت انا Sizinle geleceğim. تمام ليليان، رح نترك عبد الله ولات هون. هيفي شلحيهم من رجليهم ماما، بدنا يلعبوا هون لبينما نحن نجي. رايحين على الماركت، تركنا التوأم عند الألعاب مشان يلعبوا ونحن والبنات رايحين على الماركت. هيلين sadece kırmızı بس أحمر، هيبي بس زهري. ها هذا دواء غسيل. هاتي هاتي فوتي لجوا، أنا عندي دواء غسيل. هلا بدنا ناخذ شغلات باللون الزهري والأحمر على لون الأحذية تبع البنات. هيلين رح تاخدي بندورة؟ هيلين تاخدي لنا بندورة؟ لا هدول لونهم مو أحمر، على فكرة هدول للهالوين. هيلي شو رأيك نحتفل بالهالوين؟ يا نار؟ لا هذا أحمر مو زهري للأسف. Mandalina. لا مو لونه زهري. لا لا لا، برتقالي لونه. Şey için değil. شو هيفي؟ فرجيني اياها. Bu daha güzel. لا لا تقلبي خلقتك، انا قلت لكم اشياء باللون الزهري. انت لانه لابسه زهري. هداك مو على قياس رجلك حتى. فرجيني هاي، والله حلوه. ها وقعت على الارض. فرجيني شو حلوه. يا لا لا ممنوع، بدك تشتري شغلات باللون الزهري فقط. هاي للكبار، ما في نمرة رجلك. يلا هيفي هلا شيلي شغلات باللون الزهر. شو هاي؟ فرجيني هاي. منى شو هاد والله؟ Bak burada pembe. هذا يا عمري مثل الشراب هيك، بتحطيه بالمي وبيصير. هاد لونه زهري صح. Bak burada da var. شو هاد هيلين؟ Odam uçak yapmıştım ve senin buna sözün vardı. هيلين من زمان حاطة عينها انه اشتري لها هاي لبلاك بينك. ماشي هيلين، مع انه مو باللون الاحمر، kırmızı değil، ama خلص ما انه وعدتك اشتري لك اياها بلاك بينك. عم تبوسني. الله يخلي لي اياكي يا رب. هيلين تعي شوفي، شوفي هاي باللون الاحمر. Bak، هذا ايس كريم. Wow، فكرته ايس كريم. انا فكرته ايس كريم، عم تقلي لا هدول هاي الفاكهه المشهوره. ماشي رح نشتري هيلين. Bunun anne istersen şey de yapabilirsin, dondurma. Bu ikisini karıştırıp dondurma yapabilirsin. Çok güzel oluyor. قال بنحط هاد مع الايس كريم بيطلع كتير طيب. لا رح ناخذ لون زهري معناها، اذا في شيء باللون الزهري pembe دون. هيفي لا هاي هذا لونه احمر. فرجيني فرجيني، bakalım bakalım. Ama sadece bir tane tek kaldı. هاد لونه احمر يا هيفي. هيفي كانت رح تشربها. هيفي خدي هاد. شو يا خلص خدي وحده، خلص خلص مو ضروري زهري، لا تبكي. Tamam، başka bir şey. Tamam tamam. يا زعرف مو ضالل غيرها بالماركت. ثواني بدور لكم هلا بلاقي يا بنات، لا تبكوا. خربتوا الاتفاق انت واختك. انت شلتي هذا الاخضر وهي شالت هذاك الاحمر، عم تبكي هيفي. Bana bak. Ben de çikolata. İç هيفي. Çikolatalı. اشربي اشربي. Tamam اشربي اشربي ماما، خدي. تمام ليلي. لك ايه والله خالص الكاتشب بالبيت ولونه احمر. البنات ما حبيت اكسر بخاطرهم، شربوا هدول يعني ما بعرف. هيلين باك طرشة، روح قلبي المخلل تبع الخيار. لا ما رح اشتري، لونه مو زهر ولا احمر. Hayır، almayacağım. Ben alacağım. وين؟ Bak patlıcan dolması da var. شوفوا هدول اكلات مطبوخة وجاهزة. Ben de kendime çikolata alacağım. اشتري ماماها، اساسا هي لونها احمر. هيفي انت كمان حطي حطي حطي. ما رح اشتري، hayır، لونه مو زهري. هذا يبرق جاهز على فكرة. هيلين اشتري لنا هدول لونهم احمر، انا بحبهم مشتهيتهم. تمام. لا ما دخلني، الورقة تبعها حمرا عادي. هيفي يمكن هاي غالية. هيفي لا تحطي بالعرباي، حطتها بالعرباي. يا هيفي اخذت علبة الشوكولا. Anne bunun içi kırmızı alabilir miyim? İçi kırmızı ama. تمام خدي هدول. لا مو pembe على فكرة، هاي ورقتها ايه، هاي ورقتها زهري. صح صح. Paketi pembeydi benim. تمام تمام زهري. حطي. شو هاد؟ Kırmızı da var. فرجيني شو حلوين هدول. هدول طابات المفاجآت، وحدة زهري ووحدة أحمر. هيلي قرمزي قال هيفي شيلي الزهري، خدي لليليان كمان أخضر لليلي الخضراء. Anne al onu. فرجيني حطيها بالعرباي مع إنه حاج هيفي. لا هاي مو زهري، لا اتركيها، مو لا لا حتى هيفي. هيفي لك هاي برتقالي لونها، برتقالي لونها. فرجيني. ايه والله هاي الشوكولا كمان لونها زهري. تمام هيفي، هلا خلينا نروح ناخذ التوأم، راح الوقت تبعهم. حاج هيفي، هيفي فلستني يا جماعة. هيفي اتركي من ايدك. هيفي بس ولك بس اتركي من ايدك، عيب kızlar. ولك يا بلا، انا رايحة، انا تركتها رايحة والله. ها رايحة. Bye هيلين هيبي bye، رايحة عند التوأم. Bye bye. هدول مو لون الأحمر صغيرين. أنا رحت bye. عيب عليكم فضحتونا بالماركت. شو هاد هيفي؟ أول مرة بلاقي شيبس لونه زهري على فكرة، والله عم يبين أحمر بس هو لونه زهري. فنبهة. ماشي تمام. اللي هي هيلين، هيلين عم تاخذ الماركت كله. هيلين هيلين وين بدي اروح فيكي يا بنت يا بنت يا بنت؟ حطيها من ايدك عيب. هي ben gidiyorum. Bye bye. انا رايحة ما عاد بدي اشتري شيء، تراجعت على الفكرة. برافو شاطرة، رجعيهم لمحلهم. Hayır alma. على فكرة أخذتوا أشياء بما فيه الكفاية. ها شو هيبي ما شبعتوا شغلات؟ فرجيني. لا لا بلا زهري فرجيني. خلص خدوا المناكير بس بالمدرسة ما تحطوها yasak. تمام. هذا هيلين عبد الله والله عم يستنونا حرام. هذه هذه kızım هذه. هدول هدول مرطب، واحدة باللون الزهري واحدة بالأحمر للبنات. شو ليليان أنت كمان بدك؟ تمام هاي لليليان. هذا kızlar عم يصيحوا لي مشان عبد الله ولات. تمام اخذوا مناكير ومرطب كمان وما خلوا شيء بالماركت البنات. Hangisi kızım? Pembe bu. اي والله حلوة هي. Aşk, mutluluk taşı, tiroid. حلوة هاي لونها زهري. Metabolizmayı çalıştırıyor. Aşırı kilo almayı önlüyor. Çok güzel Helin. Bu da çok güzel. Ama kırmızı istiyorum. لازم أحمر. Kırmızı şey. Hayır yeşil hayır. Pembe kızım. Videoya çek onları. Tamam. Kırmızı şeyi. Doğal taş var mı? Doğal taş kırmızı. بدنا ناخذ لون احمر. Bileklik var. Çok güzel bunları. Arkasın. شو حلوين اللي وراها والله. هدول كلهم احجار حقيقيه، انا ما بامن بهذا الشيء. عم تقلي بيشيلوا الحسد والنظر. فرجيني هيلين. Wow كثير حلوه. لا هيلين hayır. Doğal taş alma. Başka pembe onlar. İstiyorum bak. في من هاي زهري pembe. Bak bu pembe. Pembesi de var. Hayır kız, ne kızım? Pembe istiyorum. Yapayım mı onu? اوه هاي لهيفي، هاي الكولية اللي جواها زهري كتير حلوة. Bak bu kırmızı. Şeyi, bak, بدك تضحكي علي والله هذا مو زهري، مو احمر، هذا زهري. حطيت لي اياها بباكيت زهري كمان. Ha, prenses. هيفي çok güzel. Anne. Ne kızım? Yeter هيلين بس. شو هاد؟ تمام. البسي البسي خليه يصير طقم هيلين. O da orijinal. Çok güzel oldu. مبروك هيلين. Hayırlı olsun canım. Anne ben de. Var, tamam. Ne? Şu. Lilian. Güzel. Çok yakın. Lilian çok güzel bu. شو حلوة ليليان هاي. Hayır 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 لا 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 لا. مو هيك بتلبس. Bir taksana ona. Dur ben takayım. هلا رح تلبسها لليليانو. المخلوقة كتير آدمية وما في منها والله. Lilian bana bak. Wow çok güzel oldu. Verelim annesi kırmızı. Dur. هاني Kız gibi o da. رح تعطيها خاتم كمان لونه أحمر لليليان. Seç. Seç Lili. Hangisi? Yıldız. Evet. Çok güzel Lili. ليليان اختارت النجمة. شو هيفي؟ Tamamdır kızım. Tamam. Anne bak bak bu yakışıyor. Hangisi? Annesi bak. Wow çok güzel oldu. Hayırlı olsun Lilian. 150. Tamam. Burası böylece. تعالوا حطوا بالكياس يا بنات. شو حلوين، مبروكين يا بنات. رح نروح معاها. شوفوا يا بنات هذا المحل كمان إلها كله شناتي وشغلات بتجنن. شوفوا هاي الماركة المشهورة. هلا بدنا نروح يا بنات. هيلين şimdi nereye gidiyoruz? لوين هلا؟ لوين؟ Ben bunu istiyorum gel buraya. Ne kızım? Biliyoruz değil mi? En üst katı var. Tamam Lilian. Tamam, teşekkür ederim. سلم ايدك. Tamam, hadi bay bay. Görüşürüz. ركبناهم بهدول على اساس هيلين تركب بالحمراء. هيلين، هيلين كمان هي وهيبي راكبين بالزهر، بس مبين لونه احمر على الكاميرا. عبد الله ولد شو حلوين çocuklar. هيلين يا عمري، هيبي كذا ليليانو. هاي يا بنات لفون منيح. هيفي يا حرام ما بيعرفوا يسوقوا، عوفوه حاله للزلمة. هذا بيكون زوجها للي باعتنا الاساور. ها هذا زوجها. هيفي إلي يا خايفة ليليان. هيلين قزم، كل واحدة مركبة واحد وراها. اشتهيت اركب انا كمان ولد. بنات اجينا هون بدنا ناكل، جوعانين كتير. هالمرة رح ناكل بروستد ان شاء الله. شو هيلين؟ قال هيلين عم تقول اليوم كتير حلو. شو؟ هيفي bugün güzeldir. هيفي كمان كتير مبسوطة اليوم. على فكرة عتمت الدنيا ونحن هون. عندكم دروس ودفن، عندكم دروس؟ ها نسيت انه عندكم يومين عطلة، سبت واحد بكره. فرجيني هدول ما احلاهم طلعوا. ها Bununla okula gitsem kızarlar. Bu yüzüğü takınca. بيزعلوا والله، لا تلبسي. Ama birisi gitmişti, kızmıyorlar. Her gün gidiyor. ايه تمام، يعني ما دخلني اذا خانقوكي. Kızarsa çıkartırım. تمام بيصير كمان اذا خانقوكي اشلحيها. رح فرجيكم الجو شو حلو ما شاء الله. شوفوا القمر. رح فرجيكم المسبح اللي مرة جينا عليه. شوفوا هنيك المسابح اللي اجينا انا والبنات مرة عليه. اذا مو شايفين فيديو المسبح روحوا شوفوه. احلى شيء الاكل هيك يعني برا، كثير بحب اكل برا والله، بحس ما بعرف. دلا دلا عبد الله ابو شني. ايلين جابت الاكل. واو تمام والله. خد خد كل هدول البطاطا وهاد حلقات البصل، وهيبي جابت الباقي كمان. واو efendim oğlum. قعدوا يا بنات خلونا ناكل ونروح على البيت. Hiç yemedim. Hayır yedik. كله كله ان شاء الله عوافي على قلبكم. شو يا بنات، طفي الكاميرا؟ تمام رح ناكل. Kırmızısı var, ben kırmızı. طيب القطار احمر وهيلي هيفي لا ما بيصير. هيلي بيصير ولا لا؟ Sen kabul ettin. Tamam. تمام خلص روحوا اركبوا بالقطار يلا. هاتن girin girin. Eşyalara bak. Eşyalar nerede kalsın? براق براق. ادخلوا بهاي اللي مفتوحة أحسن. هيلين انطمزت، قال ليش كل الأولاد رح يكونوا عندي؟ رح تفوت بوحدة لحالها. تعي فوتي عند اخواتك يلا، حرام. في محل إلك كمان. تمام. باي. Ben gidiyorum. مش القطار تبع البنات. باي. اجينا على البيت، اجينا على البيت، فرطنا برا. جايبين الاغراض اللي اشترينا لهم اياهم، طبعا مو بس هدول، حطينا الباقي بالمطبخ، بس هدول اللي هن كتير حبوهن، مناكير زهري ومناكير احمر ومرطب يعني زهري واحمر وبنفسج لليان. هيلين كيف كان اليوم؟ كيف كان اليوم bugün nasıl gitti? كيف كان اليوم هيفي؟ واو شو حلوين. افتحيها لنشوف شو في بقلبها مشان نختم الفيديو بال sürpriz yumurta تبعكم. Ben de kendim alacağım. Bizim kanalımıza. ها ما رح نفتحها، رح نفتحها بقناتنا. إيه معناها روحوا اشتركوا بقناة هيلين وهيفي، اسم القناة هيلين and هيفي. رح اكتب لكم اسم القناة على الشاشة. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اللي لهلا شو صار؟ اللي لهلا عم يشوف الفيديو لا ينسى يحط لنا like ويشترك بالقناة ويفعل زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. وهلا bye.